السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم باذن الله بغيت نتقاسم معكم واحد الحلوه ديال الفخيز، تجي غزاله وتجي لذيذه وفي نفس الوقت اقتصاديه وسريعه التحضير. وفي نفس الوقت غادي نصوب الكونفيتور ديال الفخيز، بحكم ان الفخيز دابا موجود وشويه رخيص. قبل ما نبدا الفيديو فضلا منكم وليس امرا، ما تنسوش دائما دعمونا بلايك والاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. ندوزو المقادير. البنات بالنسبه للمقادير ديال الكونفيتور، انا درت هنايا 4 كيلو، درت 4 كيلو ديال الفخيز. انا ما تنقطعوش كاع، تنخليه صحيح. انا بغيت نخليه صحيح هكا، وزدت عليه السكر سنيده 2 كيلو، يعني 4 كيلو ديال الفخيز مع 2 كيلو ديال السكر سنيده. البنات الطريقه ديال الفخيز كلشي تيعرف تبارك الله يصوبها، غير بغيت نشارك معكم باش نحيدوا شويه الملل. بالنسبه للحامض، عندي هنايا حامضه كانت عندي جامده، وبحكم انني سندير حامضه في 2 كيلو، دابا هنايا عندي 4 كيلو، درت 2 حامضات. بالنسبه كانوا عندي جامدين، عندي واحد 2 عظيمات هنا خصني نحيدهم باش ما يطلقولناش المروريه في ملي تكون تيغلي. بدا البنات الحامض ملي تيكون العظم بدا تيدير المرار، من الاحسن يتحيد. بالنسبه للبنات الشكل الثاني الذي نصوب، هذا عباره عن حلوه، نصوب بها حلوه بالكوك، يعني بالطريقه ديال التحضير ديال الكونفيتور، ولكن غادي نخدمها بواحد الطريقه كشكل ديال الحلوه. عندي هنايا كيلو ديال الفخيز، عندي هنايا نصف كيلو من السكر سنيده، هنا غادي ندير معاها نكهه الفاني، هنا غندير معاه نكهه الفاني. بالنسبه للبنات ضروري واحد القريصه ديال الملح ليهم 2. البنات كاين اللي تيخلي الكونفيتور تيبات ليله كامله، ما تيدار فيه لا ماء لا حتى شي حاجه، تيبات ليله كامله. ولكن بالنسبه ليا انا نطيبو مباشره، ما نطيبوش ما نبيتوش ليله كامله. من الاحسن ندير له واحد الكاس ديال الماء ونخليه يطيب. البنات كي قلت لكم تنوضع الطنجره فوق النار مباشره على النار شويه متوسطه، وتنبقاو مستمره مقابله ليها باش ما تتفيض الكونفيتور تيفيض البنات. خصوصا بالنسبه لهاد الطاوه اللي عامره بزاف، خصني نكون مقابلاها ونبقى ساعه نحيد هاد الرغوه اللي تكون ليا. ضروري خصني ما نخليهش بوحدو تيطيب راسو، خصني لابد ساعه نجي باش هاد الرغيوه تتجمع، خصني لابد نحيدها. كيفاش ناكد ونعاود البنات، هذا راه كونفيتور نصوبو، وهذا نصوبو حلوه، الشكل حلوه تقريبا راه نفس الطريقه ديال الطياب ديال الكونفيتور، غير هو اللي ندخل عليه مواد اخرى يصبح لي حلوه يعني كشكل. نتمنى ان شاء الله باذن الله بحكم الفخيز راه موجود باذن الله تجربوها، راه تجي غزاله بالنسبه للوليدات، خصوصا الفنده في الشكلاط، كلشي تيبغي الحلوه اللي فيها الشكلاط. البنات بالنسبه للطريقه ديال الطياب ديال الكونفيتور بالفخيز، لابد الساعه الاولى تيكون تيطلق هاد الرغوه هادي، راه ما يمكنناش نحيدوها حتى يمكن حتى تبقى تجمع وتولي لنا
بحال هادي ومازال زيد تجمع البنات، عاد يمكننا نبقاو نحيدوها، تتولي تتجمع بوحدها في واحد الجنيب وعاد يمكننا نحيدوها. بالنسبه للرغوه البنات ميمكنناش نحيدوها هي مازال هكا، حتى تتجمع. نتوما تشوفوا الطريقه كيفاش. البنات كما شرحت لكم، هذا الكونفيتور اللي غادي نصوب به الحلوه ديال الكوك. من طابلي طحنته بالطحانه العاديه كما غادي نوريكم دابا باش ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. وخصو حتى يطيب مزيان باش الحلوه ما تفسدش، يعني خص الماء كله خصو يتحيد. هنا كاع ما درت الماء. قبيله لاحظتوا بان في الكونفيتور اللي نطيب من 4 كيلو اللي نصوبو كونفيتور ديال الخلاص العادي، درت له واحد الكاس ديال الماء في 4 كيلو ديال الفخيز. وبالنسبه لهذا الكيلو اللي غادي نصوب به الحلوه ديال الكوك ما درت له لا ماء لا حتى شي حاجه. ها النتيجه اللي حصلت عليها. وطايب غير بالمهل وطحنته في الطحانه، نتوما تشوفوها. مبغيتش نطول عليكم عاد الفيديو. هانتوما بالنسبه للبنات الطريقه كالعاده راه كلشي تيعرفها. لا بدا خصنا نبقاو نحيدو ديك الرغوه البيضاء من تيكون تيطيب، ضروري خصها تحيد، ملي تبقى تجمع خصها تحيد. البنات كما قلت لكم ها فاش طحنتها، ما بغيتش نطول عليكم. ها فاش طحنتها في الطحانه ديال القديمه العاديه باش تجي ديك الحبيبات ديال الفخيز باينين. تحصلت على هذه النتيجه. عندي هنايا 500 غرام من الكوك، غادي ندير حسب الخليط. بالنسبه للكوك البنات على حسب الخليط غادي يبقى هو شويه، خصو يجيني خفيف ويبات ليله كلها تيشرب. لا غدا لي عاد نكمل الخدمه ديال هذا الشكل. البنات تيجي غزال هذا الشكل. البنات هذا الشكل تيجي رائع. بالنسبه لهاد الحلوه ديال الكوك اقتصادي وخفيف وما يحتاج له لا فران ولا حتى شي حاجه. نتمنى ان شاء الله باذن الله تجربوه، بحكم ان الوقت دابا الحمد لله راه كافي الواحد يشغل نفسه ويعمر وقيته بعدا على الاقل، ويوجد وليداتو شي حويجه اللي سهله وخفيفه واقتصاديه في نفس الوقت. بالنسبه للبنات قلت لكم انا 500 غرام ديال الكوك اللي عندي، يعني باش تعرفوا انا قلت لكم حسب الخليط. غادي يبات هكا حتى يصبح لي معلق وعباره عن عقده. البنات ما يمكنليش ندخل اكثر من هذا الشيء، تنظن باش يصبح شارب. الكوك راكم عارفين بانه تيشرب. نخليه حتى يبرد ونديرو في اناء ديال الدجاج ونحطو في الثلاجه، نغطيه ونخليه في الثلاجه باش تيشرب مزيان حتى يصبح لي عقده. بغيتو البنات نعبر لكم نشوف لكم شحال دخل هنايا، نعبر لكم نشوف لكم شحال كاين. البنات كي قلت لكم راني وزنت، لقيت هنا بقات لي 100 غرام، اذا دخلت 400 غرام ديال الكوك. البنات غادي نغير الاناء وغادي نخليه راه هو برد، غنحطو في الثلاجه يبات ليله كامله. كي قلت لكم غادي يصبح لي ان شاء الله باذن الله عقده. راه دابا بدا تيعقد باش يشرب مزيان تيتعلق. حليوه سهله اقتصاديه بحكم هذا الوقت اللي حنا فيها، يعني في رمشه عين واخا بالمكونات اللي كاينه في الدار ممكن توجدي هذه الحلوه للدراري. سهله اقتصاديه البنات. البنات الكونفيتور ديال الفخيز ديالي ها هو وجد. انا راني طحنته بالطحانه العاديه ديال اليد، انا ما تنبغيش طراف كبارين. تنطحنو واللي بغى تيديرو يعني قطع كبيره ممكن تيجي تا هو غزال.
وبالنسبه لهذا الرغيوه راه ضروري بلا تتحيد. انا تبارك الله كلشي تيعرف كيصاوب الكونفيتور، ولكن غير بغيت نشارك معكم ونقتلوا الملل. والبنات باذن الله على ما نكمل لا فيديو ديالي بالحلوه اللي صوبت نيت بالكونفيتور والكوك. بقاو معنا على ما نكملوا الحلوه كامله. السلام عليكم البنات، نتمنىكم دائما تكونوا على خير وبخير. كما وعدتكم قلت لكم بالنسبه لهاد العقده اللي غادي نحطها تبات ليله في الثلاجه تتصبح لي في هذا الشكل. كما قلت لكم البنات راني بيتها ليله في الثلاجه وصبحت لي في هذا الشكل. تصبح البنات عقده غزاله، وشو اللون ديالها كي جاي غزال. نتمنى ان شاء الله باذن الله تجربوها، وراها سهله وخفيفه وسريعه التحضير، وما عندها شي زعما شي قوام كثير ودغيا تتوجد. غير هي خصها الكوك يكون من النوع الجيد. هانتوما البنات عقده تجي غزاله غزاله. نتمنى ان شاء الله باذن الله تنال اعجابكم. كما قلت لكم البنات بالنسبه للعقده ها هي صبحت لي جاهزه، غادي نكورها كويرات يعني على حجم يعني مقاد. وبالنسبه للكونفيتور اللي وجدتها البنات 4 كيلو، طيحات لي 4 ديال القراعي كبارين. هذه خديت منها باش عمرت لكم. هذه انا بالنسبه للكونفيتور تيعجبني مطحون، لحقاش نستعملوا بزاف ديال المسائل الخاصه ديال الحلوه. تنبغيش يكون طراف وتنطيبوا بزاف باش ما تيفسد لي ما حتى شي حاجه. تنحطوا في الثلاجه عاديه، ما يعني ماشي في المجمد، وتنبقى نستعملو دائما. ما تنبغيش طراف بحكم اني تنخدم به دائما. نتمنى ان شاء الله باذن الله. انا غير بغيت انا الكونفيتور تبارك الله كلشي تيعرف يطيبو، غير بغيت نشارك معكم يعني الروتين كي قالوها الروتين اليومي. بقوت لي حنا جالسين في الدار يوميا خصني ندير لكم شي حويجه ونتقاسمها معكم. وبالنسبه للشكل اللي اكيد منه اللي هو ضروري كي قالوا طالع عليه الفيلم هو هذا. يعني غادي نكورها كويرات متقاده، غادي ندوب الشكلاط ديالي ندوبو دابا. بالنسبه للتزيينه البنات اختيار يعني اللي عندي دابا حاليا واجد لي دابا هو باش غادي نزوق، ويعني وبالنسبه اللي موجود في الدار في الساعه وهذا الشيء اللي كاين. وانتم كذلك اللي كان عندكم في الدار ممكن تزوقوا به. هذا بالنسبه للكركاع خلاص، هذا اللوز كونكاسي، هذا لافيوتين، هذا فيرميس الشوكولا، هذا ديك الحبيبات اللي بالالوان، هذا الكوك، هذا كذلك الشكلاط. ما بغيتش الشكلاط ندير له يعني هذا تقريبا كاين بيناتهم واحد التشابه، ولكن هذا ممكن يعني الكره ديال هاد العقده ممكن نكورها كامله هنايا، وهذا باش نغير ممكن نديرها من الفوق. خلاص هادو لي كاسات. دابا الطريقه ديال التحضير ندوب الشكلاط. غادي ندوب الشكلاط عادي كالعاده، كلشي تيعرف يذوب الشكلاط. نديرو فيه واحد شويه ديال الزيت ونكور العقده ديالي.
البنات من بعد ما كملت الشكل اللي وجدت هذا النهار تيصبح بهاد الشكيلات متنوعه. نتمنى ان شاء الله الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم وتوجدوها لوليداتكم وتطيح رخيصه وسهله واقتصاديه في نفس الوقت وسريعه التحضير. بالنسبه للبنات راه الشكل تيجي من الداخل كذلك غزال. هانتوما البنات تجي غزاله في الشكل وفي المذاق وفي كل شيء. نتمنى ان شاء الله باذن الله الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم، وما تنساوش تدعمونا وتشجعونا وتكتبوا لي كومونتير زوينين باش يمكن تبقى لي الاستمراريه، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله في وصفه واحده اخرى. خليك في دارك تحمي بلادك وناسك وتحمي حتى راسك. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.